واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. سبحان الله. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह। ज़माना आज भी कुरान ही से फैज़ पाएगा, ज़माना आज भी कुरान ही से